بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. بسم الله أرقيك من شر كل نفس أو عين حاسد أو عمل سحر الله يشفيك. بسم الله أرقيك من شر كل نفس أو عين حاسد أو عمل سحر الله يشفيك. بسم الله أرقيك من شر كل نفس أو عين حاسد أو عمل سحر الله يشفيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أقسم بالله العظيم عليكم كل من يسكن في هذا الجسد من جن أو شيطان أن يخرج منه طاعة لله وطاعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. أقسم بالله العظيم عليكم كل من يسكن في هذا الجسد من جن أو شيطان أن يخرج منه طاعة لله وطاعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. أقسم بالله العظيم عليكم كل من يسكن في هذا الجسد من جن أو شيطان أن يخرج منه طاعة لله وطاعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم وإلا ستحرقون بآيات الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم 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 الله لا إله
إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اخرج عدو الله من هذا الجسد طاعة لله وطاعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. اخرج من هذا الجسد عدو الله طاعة لله وطاعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. اخرج من هذا الجسد طاعة لله وطاعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلا ستعذبون يوم القيامة وستحترقون بآيات الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا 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 يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء وننزل من القرآن ما هو شفاء وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. اللهم رب الناس أذهب الباس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. بسم الله أرقيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك.
اللهم لا تدع لنا مريضا إلا شفيته، اللهم لا تدع لنا مريضا إلا شفيته، اللهم لا تدع لنا مريضا إلا شفيته. اللهم اشف جميع الناس من جميع الأمراض، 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 يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام.